يومك راح اخلص منك يا سنفور بهذا المحبس. هذا المحبس بيجني وبي حتى كتل وبي صريخ وكل شيء، وإذا كان اختك تعذب بيه سهل. ألف مرة قلت لك ممنوع تطلعين، ممنوع تفترين، صاحبتي وما ادري شنو بحجة هاي السوالف، اذا ما قاطع المكناسة على ظهرك انا فلا اسمي سنفور عراقي. كيف اطلع امشي اديح مالك شغله، فهمت ولا لا؟ شنو تسوي سوي، واذا عذبتني وطقيتني ما يلوم الا نفسك. اي طقني يلا طقني. ايه شي اخوك وغصبا عنك واكبر منك، تحترميني ما تحترمين تطلعي من الشارع، فهمت ولا لا؟ يلا جاي اذن، خل اتوضا واصلي. شوف شو حيصير بي. بدت الكلاوات تعبانة، ايش بيك؟ اخ واخ. يلا صليت هسه خلصت، حضري شي اكلنا. ترى على كسش كسر اذا ما جبتي لي عسل، حدش دقيقتين، فهمت ولا لا؟ يلا. من حياتك اليوم انت هيك شاب، بس راح اسويك عجوز. وهذا المحبس.